عزيزي المشاهد، أنت الآن على قناة فيلم أجنبي، ويا ريت تدعم القناة باشتراك ولايك وتفعيل الجرس. بيبدأ فيلم الليلة مع بنت زي القمر وجميلة وتجنن أي حد يشوفها. عود فرنساوي ملفوف لف ويشد أي شاب، واسمها الحلوة ديانا، وبنعرف إنها شغالة قال إيه مدرسة في الجامعة. وديانا معروفة بالتزامها في ميعاد محاضراتها، وما عندهاش أي تهاون مع أي طالب يأخر على المحاضرات بتاعتها. وبنعرف إن جوزها مايكل شغال معاها في نفس الجامعة، وكمان بنعرف إن مايكل جوزها من أسرة غنية جدا، لكن للأسف عيلته غضبانة عليه وحارمينه من كل حاجة، ومش راضيين يساعدوه أو يديله أي فلوس يعمل بيها أي مشروع يساعده. علشان كده وبسبب ظروفه الاقتصادية الصعبة على طول بيتخانق في مراته ديانا، ويخرج من البيت ويبعد عنها ومش عاطيها أي حقوقها، مع إن ديانا زي الفرسة ومحتاجة اللي يهتم بيها ويقعد معاها ال 24 ساعة. وبسبب كده ديانا حاسة بالوحدة وعدم اهتمام مايكل بيها. بعد كده بنشوف شاب اسمه جاك، واحد مكافح وشغال في بنزيمة، وبنعرف كمان ان هو طالب في الجامعة في سنة تالتة. وفي يوم ديانا راحت الجامعة في ميعادها زي عوايدها، وبدأت تشرح للطلبة الدرس الجديد. فجأة عينيها بتيجي على جاك وعجبها جدا، وبعد ما خلصت المحاضرة بتاعتها نادت عليه وقالت له انا عاوزة منك خدمة تعملها لي. راح جاك قال لها من عينيا يا قمر، هو انا طول؟ ساعتها بنعرف ان جاك هو كمان معجب بيها وبيعشق التراب اللي بتمشي عليه، ومش لاقي فرصة يقول لها على اللي في قلبه. علشان كده جاك وافق على طول وما كانش مصدق نفسه. بعد كده اصحابه بيتكلموا معاه علشان يعرفوا المعلمه كانت عاوزه منه ايه، ورفض يقول لهم على اي حاجه. وفعلا تاني يوم الصبح جاك بيصحى بدري وظبط وروق نفسه على الاخر وراح اليخت القديم بتاع ديانا، وبنشوفه ماسك فرشه وبيدهن في اليخت وكمان بيعمل فيه شويه اصلاحات. وبنشوف المدرسه ديانا وهي بتبص عليه من بعيد، وعلشان حاسه بالوحده جاك عجبها، وبسبب كده راحت اتكلمت معاه وشكرته جدا على اللي بيعمله عشان خاطرها. راح قال لها يا ست الكل انا خدامك وانت تؤمري وانا انفذ. وقتها ديانا الشيطان بدأ يلعب في دماغها لان جثه مش سائل فيها وعلى طول بعيد عنها. علشان كده عزمت جاك على مشروب وطلبت منه يدخل معاها جوه المركب، وفعلا جاك كان على نياته ودخل وراها المركب وفضلوا يشربوا هما الاتنين. وديانا فضلت تلمح ليه بكلام كده وكده علشان يفهم هي عاوزه منه ايه، لكن جاك كان عبيط على نياته ومش فاهم هي بترمي على ايه. راحت ديانا زهقت منه وكلمته بكل صراحة وقالت له ايه رأيك في حلاوته الجمالي؟ قال لها يا سلام، ده انت فرصة وجمالك مش على اي حد وتعجبي اي واحد يشوفك. وقال لها يا بخت جوزك بيكي. راحت قالت له للأسف جوزي مش حاسس بيا ودايما بعيد عني ومش عاطيني اي حقوقي ودايما هربان وسايبني. وساعتها جاك استغرب جدا من جرأتها في الكلام، لكن لحد دلوقتي جاك مش عاوز يفهم هي عاوزة منه ايه. راحت علشان تفهمه قربت منه وبس بوسه رومانسيه جدا. وقتها جاك بس فهم هي عاوزه منه ايه، لكن بالرغم من حلاوتها وجمالها جاك خاف منها وبعد عنها عشان مش عاوز اي مشاكل، وخصوصا ان ديانا المدرسه بتاعته وما ينفعش يعمل معاها كده. راحت ديانا طمنته ان الموضوع هيكون سر ما بينهم ومحدش هيعرف عنه اي حاجه، واعترفت له انها معجبه بيه من السنه اللي فاتت. وفعلا نجحت ديانا ان هي تقنعه وحصل بينهم اللي حصل وقضوا وقت جميل مع بعض. وبعد ما خلصوا ديانا بترجعه بالعربيه بتاعتها للبنزيمه اللي هو شغال فيها، وهم ماشيين في الطريق جاك كان فرحان جدا وعرف ان هو كمان بيحبها من زمان، وقال لها الموضوع ده هيكون سر ما بيننا بس انا عاوز اشوفك باستمرار. راحت ديانا قالت له كل فتره نتقابل. تاني يوم في الجامعه بتشوف بنت جميله جدا اسمها روز، معجبه هي التانيه بجاك، لكن جاك مش بيسأل فيها وعاوزه تتكلم معاه باي طريقه. وروز شافته وهو بيتكلم مع المعلمه ديانا، علشان كده راحت عنده عشان تعرف المدرسه كانت عاوزه منه ايه. راح جاك اتعصب عليها وقال لها مالكيش دعوه هي كانت عاوزه مني ايه. ومن الواضح ان جاك ما كانش معجب بيها وما كانش عاطيها اي اهتمام. بعد كده بنشوف ديانا وهي بتتخانق مع جوزها مايكل بسبب ظروفهم الاقتصاديه الصعبه، وفضلت تلوم فيه ازاي اهله اغنياء جدا ومش راضيين يساعدوه. وهما الاتنين فضلوا يتخانقوا مع بعض شويه كتار وكل واحد منهم يرمي اللوم على التاني. وفي النهايه هما الاتنين اتفقوا ان يشوفوا واحد يساعدهم انه يروح عند مامة مايكل وجدته علشان يخوفهم ويخليهم يسيبوا البيت ويروحوا يقعدوا في دار المسنين، وبالتالي هو اللي يكون وصى الثروه بتاعتهم. ساعتها ديانا اقترحت عليه الشاب جاك. وفعلا تاني يوم في الجامعة هما الاتنين بيقابلوا جاك واتكلموا معاه وعرفوه بالموضوع وطلبوا منه ان هو يساعدهم، لكن وقتها جاك كان خايف جدا ومايكل وديانا نجح ان هما يقنعوه علشان يروح معاهم ويساعدهم. في المشهد اللي بعد كده بنشوف ست كبيرة في السن وقاعدة على كرسي متحرك، ودي تبقى جدة مايكل. وبنشوف مامة مايكل اللي اسمها إليان وهي بتساعد مامتها وتفسحها شوية في حديقة البيت. في نفس الوقت بيوصل مايكل وديانا ومعاهم الشاب جاك، ومن بعيد من غير ما حد يشوفهم عرفوا جاك البيت. وساعتها وعدوه ان هم يدوا فلوس كتيره جدا لو نجح في المهمه اللي هو فيها، وخلي ماما جاك وجدته تروح دار المسنين علشان هو يكوش على كل حاجه
بعد كده جاك سابهم ودخل البيت من غير ما حد يشوفه، وفضل قاعد في المخزن فترة طويلة. في المشهد التاني بنشوف جورج الجنايني وهو بيظبط في حديقة البيت. بعد كده جورج بيتكلم مع مامة مايكل وطلب منها اجازة عشان مراته تعبانة، وفعلا مامة مايكل بتوافق. بعد كده بنرجع لجاك وهو موجود في المخزن، فجأة بيتكعبل ووقع على الأرض، وقتها الكلب حس بيه وفضل ينبح عليه. راحت إليان مامة مايكل خدت بالها من الكلب وهو بينبح على جاك، وقتها حست إن في حرامي في البيت، علشان كده جابت البندقية ودورت عليه في كل مكان. وقتها جاك لما شافها ماسكة البندقية اترعب جدا، علشان كده خاف وطلع يجري. راحت إليان شافته وهو بيجري وفضلت تضرب عليه نار، لكن جاك كان حظه كويس جدا، نجح إن هو يهرب منها من غير ما تحصل له اي حاجه. وقتها بنشوف واحد لابس قناع وموجود جوه القصر ضرب مامة مايكل ووجعها على الارض. وفي المشهد اللي بعد كده بنشوف جاك وهو بيجري وقابل مايكل وعرفه ان مامته كانت عاوزه تخلص عليه، ومايكل عشان يصدق كلامه اتصل بالتليفون، لكن للاسف محدش رد عليه، علشان كده راحوا هما التلاته على البيت واتفاجئوا ان مامة مايكل مرميه على الارض. وقتها مايكل شك في جاك ان هو اللي خلص عليها. راح جاك فضل يدافع عن نفسه وعرفهم ان هو ما جاش عندها ولا قرب منها، لكن مايكل وقتها ما صدقش كلامه. راح جاك جري بسرعه على التليفون علشان يتصل بالشرطه ويعرفهم على كل حاجه حصلت. وقتها ديانا جرت عليه ومنعته وقالت لجوزها مايكل لازم نهدى شويه ونفكر شويه عشان نوصل للي عمل كده. تاني يوم في الجامعه مايكل كان شاكك في جاك ان هو اللي خلص على مامته، رغم ان مفيش اي دليل على كلامه، وفضل يبص على جاك بنظرات غريبه. راح جاك اتعصب وساب المحاضره ومشي، وراح عند ديانا وقال لها على اللي بيحصل من جوزها. بعد كده عرفها ان هو هيبلغ الشرطه وهي اللي هتوصل للقاتل، وساعتها ديانا حاولت تهديه بكلامها الجميل وقربت منه. ومن حظهم السيء مايكل كان على الباب وسمع كل اللي حصل ما بينهم، وساعتها عرف ان مراته في علاقه مع جاك، علشان كده كان هيتجنن ومش مصدق نفسه وسابها ومشي. وساعتها كمان روز اللي معجبه بجاك سمعت كل حاجه بيعملوها مع بعض في المكتب وكانت مصدومه جدا. وقتها عرفت ان جاك على علاقه بالمعلمه بتاعته، ولما اتكلمت مع جاك كذب عليها وقال لها مفيش علاقه بيني وبين ديانا، ويا ريت ما تطلعيش اي اشاعات في الجامعه. راحت روز ورته الصور بتاعتهم وهم مع بعض في المركب. راح جاك اتعصب عليها وقال لها دي حياتي وانا حر فيها، ويا ريت تبعد عني وتسيبيني في حالي. ساعتها روز زعلت جدا من كلامه وقررت ان هي تنتقم منه، علشان كده راحت البيت عند مايكل علشان تعرفوا العلاقه اللي بين مراته وبين جاك. ولما قابلته ما عرفتش تتكلم معاه لان جورج جناينة كان موجود معاهم. راحت روز قالت له انا هقابلك في الكليه عشان عاوزاك في حاجه مهمه. ساعتها مايكل ما اهتمش بكلامها لانه فكر ان هي جايه تساله عن حاجه في الدراسه. بعد كده جورج بيساله عن مامته وجدته، راح مايكل كذب عليه وقال لهم خرجوا يتفسحوا. في المشهد التاني بنشوف ديانا وهي في البنزيمة بتتكلم مع جاك، ومن الواضح ان هي معجبة بيه وبدأت تحبه، وهو كمان كان بيبادلها نفس الشعور. راحت طلبت منه انه يجي معاها يتفسحوا شوية. راح جاك استأذن من صاحب البنزيمة اللي اتعصب عليه جدا وما كانش عايزه يخليه يسيب الشغل ويمشي، لكن جاك ما سمعش كلامه وراح مع ديانا. تاني يوم جاك راح المركب علشان يدور على اي دليل يثبت براءته ان هو ملوش اي علاقة باللي حصل لمامة مايكل. وقتها فضل يدور في كل مكان في المركب. فجأة في غرفة ديانا شاف مسدس، وقتها شك ان هي اللي عملت كده. فجأة مرة واحدة ديانا دخلت عليه، وجاك لما شافها اتهمها ان هي اللي خلصت على مامة مايكل، وديانا حاولت انها تقنعه انها ما عملتش اي حاجة وتعرفه ان المسدس ده مش شغال ومن زمان وهو موجود في اليخت. بعد كده حاولت تقرب منه وتهديه، وفعلا نجحت ان هي تعمل كده. وبعد كده حصل ما بينهم اللي حصل وقضوا وقت جميل مع بعض. ولما ديانا رجعت البيت مايكل بيتعصب عليها واتهمها ان هي على علاقه مع جاك، لكن ديانا نكرت ان في اي علاقه بينها وبين جاك. لكن الغريب انها اعترفت له ان هي قابلت جاك علشان تقنعه ان هو ما بلغش الشرطه. وديانا بتعرف مايكل ان جاك عاوز يثبت براءته باي طريقه. في المشهد اللي بعد كده مايكل بيقابل جاك واتهم ان هو اللي خلص على مامته، وقال له بصماتك موجوده في البيت في كل مكان، ولو بلغت الشرطه هتقبض عليك. وقتها جاك خاف جدا ان هو يترمي في السجن، علشان كده تاني يوم بالليل راح بيت مامة مايكل من غير ما حد يشوفه وبدا يمسح بصماته من كل مكان. فجاه واحد مقنع ولابس ماسك راح عنده وكان عاوز يخلص عليه، لكن جاك نجح ان هو يهرب منه بصعوبه. تاني يوم جاك قابل ديانا وحكى لها على اللي حصل معاه. راحت نصحته ان هو ما يقربش عند البيت مره تانية، وكمان عرفته ان الجناين جورج ابن عم مامة مايكل، وفي شك كبير ان هو اللي عمل كده. في المشهد اللي بعد كده بنشوف اصحاب جاك وهم في الجامعه بيتكلموا عن علاقه جاك بالمعلمه ديانا اللي بقت على كل لسان في الجامعه. علشان كده روز راحت البيت عند مايكل علشان تقابله وتعرفه بحقيقه مراته. وقتها من بعيد بيشوف الراجل المقنع وهي داخله البيت رايحه عند مايكل، ومن حظها السيء ان مايكل ما كانش موجود في البيت، علشان كده الشخص المقنع راح عندها وخلص عليها. وبالليل اصحاب جاك راحوا عند بيت ديانا علشان يسالوا عن صديقهم جاك. وقتها الشخص المقنع شافهم وكان عاوز يخلص عليهم، لكن خدوا بعضهم ومشوا في اخر لحظه. بعد كده مايكل بدأ يشك في مراته ان هي اللي خططت وعملت كده وخلصت على مامته. راحت ديانا اتعصبت من كلامه جدا، علشان كده سابت له البيت ومشت.
وراحت عند جاك البيت وعرفته ان هي اتخانقت مع مايكل وان هو شاكك فيها ان هي خلصت على مامته. بعد كده هما الاتنين بيقضوا وقت جميل مع بعض. فجأة مرة واحدة الباب بيخبط وجاك عرف ان مايكل على الباب. راحت ديانا استخبت بسرعة قبل ما مايكل يشوفها. ولما مايكل دخل عند جاك كان متعصب جدا وسأل جاك على مراته ديانا. راح كدب عليه وقال له ما شفتهاش من زمان. وساعتها مايكل عرف ان جاك بيكذب عليه وبالرغم من كده سابه ومشي. تاني يوم ديانا بتتصل بجاك وطلبت منه يقابلها في المركب. راح جاك لبس وظبط نفسه خالص وفعلا هما الاتنين بيتقابلوا على المركب وقضوا مع بعض وقت جميل جدا. فجأة مايكل بيروح المركب وشاف مراته موجودة مع جاك. راح طلع المسدس اللي معاه عشان يخلص عليهم هما الاتنين. لكن قبل ما يخلص عليهم الشخص المقنع بيسهر وضرب مايكل بكل قوته ووجعه على الأرض. وقتها جاك لما شاف الشخص المقنع عرف ديانا ان الشخص ده هو اللي كان عاوز يخلص عليه. وبعد كده جاك فضل يجري وراه لحد ما الشخص المقنع وصل بيت مامة مايكل ودخل جوه واستخبى هناك. وقتها بنعرف ان الشخص المقنع يبقى ابن مامة مايكل الغير شرعي وعمل كده عشان يورث مامته. بعد كده جورج الجنايني عرف شخصيته عشان كده المقنع خلص عليه. وفي المشهد اللي بعد كده جاك وديانا بيوصلوا البيت والشخص المقنع شافهم وقرر ان هو يخلص عليهم هم التانيين. وساعتها جاك قرر ان هو يبلغ الشرطة لكن للاسف التليفون كان عطلان. بعد كده الشخص المقنع بيحبسهم هما الاتنين في غرفة واحدة علشان يعرف يخلص عليهم. لكن جاك وديانا نجح ان هم يخرجوا منها. وفي المشهد اللي بعد كده الكلب بيساعدهم وعرفهم مكان الشخص المقنع وفعلا وصلوا عنده وجاك خلص عليه. وساعتها عرف ان الشخص المقنع ورا كل حاجة حصلت علشان ياخد كل فلوس مامته. وفي المشهد الاخير ديانا راحت البنزيمة وعرفت جاك ان هي بتحبه جدا وعاوزة تكمل حياتها معاه. وقتها جاك فرح جدا وما كانش مصدق نفسه. وبكده يخلص الفيلم. لو عجبك الفيلم دوس لايك واشتراك وفعل الجرس وسلام.